السلام عليكم حبيباتي، كي راكم ملاح ان شاء الله. فيديو تاعي يلقاكم كامل بصحة جيده، نقول لكم صحة فطوركم. اليوم جيتكم بكاطو هو les Russes. هذا les Russes gâteau قديم، ماشي حاجة جديده. دائما نديره في العيد ونحبها دائما كل toujours يكون في الطابله تاعي تاع يوم العيد. ان شاء الله حبيباتي يعجبكم على الطريقة تاعي وعلى الوصفة تاعي. اذا عجبكم ما تنسوش الاشتراك في القناه. نبداو على بركة الله. نحتاج في هذه الوصفة 250 غرام مارغرين مع شوية la vanille، قد كاس الا ربع سكر glacé، مع مغرف قلت لكم خبره كبيرة تاع la vanille، ونضربو بال batteur. la pâte تاع الكاطو من الافضل تضربوها بال batteur مليح مليح باش تشرب هذيك الزبدة الزايدة وما يجيكمش الكاطو تاعكم يتفتت، يجي شغل هش. زدت لهم انا حبيبه تاع بيض. toujours نخلطو بال batteur، نخلطو مليح. جبت هنايا 3 ملاعق كبار تاع كاكاو، كاكاو يكون ال marron هذاك البني ماشي الكحل. الكحل يجي واحد الذوق فيه المروريه، لكن هذا ال marron يجي بنين وما يجيش يعطيش المرورية في ال gâteau. toujours نضربوه كذلك بال batteur حتى نتحصلوا على شكل كريمه. درت هنايا نص كاس تاع كاوكاو، جبت هنايا نص كاس مايزينا، ونخلطو كل شيء. وهنا على الاخير نضيفو الفرينة تاعنا. الفرينة على حساب la pâte تاعكم كيفاش تتلم، كل واحد على حسب الزبده. كاين زبدة تشرب بزاف الفرينة وكاين زبدة بالخف تتلم. نضيفو فرينه غير بشوية كيما هكذا تنتحصلوا على عجينه تكون طرية مثل تاع الصابلي. غير هكا بصبوحتينا ما نعجنوش العجينة تاع les gâteaux، ما ينقلهاش تنعجن، غير تلم فقط. وهنا ضفت ملعقة كبيرة تاع خميره الحلويات. ما تضيفوش كامل ملعقة كبيرة، ضيفوا نص ملعقة كبيرة، ملعقة صغيرة افضل. ما تكثروش الخميره تاع الكاطو في les gâteaux تاع الطابع، لانك تضيفوا الخميره يتخسر لهم الطابع تاعهم ويجيكم منتفخ بزاف ويخسر الطابع تاعكم. لهذا الشيء الفرينة لازم دائما la levure ما نكثروش بزاف في les gâteaux تاع الطابع. نروحو هنايا درت هنايا sachet transparent باش تسهل عليا الخدمة، حليتها فوقها la pâte تاعي. لازم تخلوها تريح نص ساعة باش تبداو تحلوها، لازم تكون باردة. من الافضل العجينة تكون في الثلاجة، تكونوا بردتوها شغل باردة وتخدموا بها. هنا حبيباتي انا جبت sachet واحد اخر يكون خفيف ونقطعوه هنايا دوائر. انا جبت غير بالكاس، نتوما لا عندكم طابع تاع دوائر ديروا بالطابع، كل واحد يدير على حسب ما هي. نقطعوها كامل كيما هكذا على شكل دوائر. ها هو الدوائر اللي تحصلنا عليهم، يجو la forme تاعهم شابه وتجي bombée. نحطوهم في السنيوه تاعنا، نكونوا déjà حمينا الفرن تاعنا درجه الحرارة 180 باش ندخلوهم للفرن يكون سخون. نخلوهم 10 دقائق ربع ساعة حتى اللي يطيبوا. هنا حبيباتي انا بعد ما قطعت كامل العجينة تاعي ندخلهم لل four يطيبوا مده 15 دقيقة 20 دقيقة. هنا حبيباتي نروح نحضروا الكريمة تاعنا. الكريمة عندنا 125 مارغرين معها شوية تاع la vanille، كاس الا ربع سكر glacé، نضيفو هنايا ملعقة كبيرة شوكولاتة الطلي ماكسون ولا نوتيلا اللي عندكم في الدار. هنا حبيباتي درنا ملعقة كبيرة تاع كاكاو، زدنا ملعقة ثانية ما تكونش معمره بزاف. و les arômes تاع شوكولا، ونباطو كل شيء تنتحصلوا على كريمة. هنا حبيباتي هاي الكريمة تحصلنا عليها. هنا نجيبو الكاطو تاعنا بعد ما يكون برد، ونعمرو الكريمة تاعنا في la poche. الافضل تخدموها هكا ب la poche. هنا شوية الكريمة تاعي راهي باردة، دوك تشد روحها مليح، دوك واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق تحمى ولو تجينا سهلة الاستعمال. هنا شوية خرجتها من الثلاجة، شوية راهي باردة، ونعمرو هكا الحواش تاعنا كامل، décoration تاع الكاطو تاعنا. كامل هكذا نعمرو هذوك الفراغات. نجيبو هنايا الكاوكاو هذاك تاع la couleur، داك ال vert اللي ينباع كيما هكذا، ينباع بالميزان، تشروه. ولا حبيتو ديرو كاوكاو عادي ديروه، ولا كاوكاو effilé كيما تحبوا. انا حبيت شوية نغير منها منه، درت بهذا الكاوكاو يجي بريستيج، يجي شباب. بعد ما كملت كامل les gâteaux تاوعي، نجيبو هنايا شيكولا للطلي. انا حبيت ندير لها شيكولا للطلي، بصح نتوما اللي بغيتو glaçage نجمو ديروا chocolat glaçage، تجيكم يابسة من الفوق وتجي هكا شفافة. انا حبيتها بشوكولاته الطلي، تجي واحد الذوق تيه بنه روعه. هذه ماكسون، شوكولا ماكسون، يجي بنين بها. نطلو هكا قد ما رغف نحطو، و même temps هذه شوكولا تاعك تقعد toujours طرية ما تجمدش، تعطي واحد البنه ولا اروع. جبت انا spatule ندهنتها غير كيما هكا بالوجه، نفس الشيء مع الحبات الاخرين، لهم كامل بالشيكولاته الطلي. نتمنى حبيباتي تجربوا الكاطو تاعي تاع اليوم، gâteau les Russes ولا اروع، بنه تاعه ما نقولكمش ما نحكي لكمش، اللي بني بزاف. وعيد مبارك وكل عام وانتم بالف خير. نتمنى تجربوا الوصفة، اذا جربتوها عجبتكم ما تنسوش الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد مني احبائي. ودمتم في رعاية الله مع فيديو اخر ان شاء الله. عيد مبارك. بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب. بهجة قلبي صفا روحي، رحمة.